وابن عثيمين وابن كلهم ابن ما شاء الله كلهم. نعم نعم نفس الفكر. نعم. يقول ولا شك عفوا وقول ابن عباس هذا إنما هو اجتهاد منه، ولا شك أن عمر أعلم وأجل من ابن عباس. وقد ذهب بعض أهل العلم إلى أن ترك الكتابة وعدم إنكار النبي صلى الله عليه وآله وسلم على عمر هو ترجيح لرأيه وتصويب لفعله، يعني أن قول عمر أو فعل عمر هذا أصوب من قول وفعل النبي، يعني تصويب قبال رأي النبي، وعمر يصوب للنبي. يعني ذكرنا في الحلقات السابقة في أحد الحلقات أن عمر يصوب للنبي ويقول له افعل كذا ولا تفعل كذا. يعني حتى ابن تيمية يقول بنفس ذلك القول، يعني أنا لم آتي بشيء من كيسي، بل أنا أعرف هذه الأمور وأعلم أن علماء أهل السنة يرون بأن عمر هو الذي يصحح ويصوب للنبي، والنبي يخطئ وعمر لا يخطئ. هذا القول الأول لابن تيمية. نأتي للقول الثاني لابن تيمية من نفس الكتاب في منهاج السنة النبوية الجزء السادس الصفحة 315. يقول فلما كان يوم الخميس هم أن يكتب كتابا فقال عمر، ركزوا معي لأننا سنعود إلى هذا القول بعد قليل، لأنه سيقول من قال أن عمر هو الذي قال يهجر؟ لا، ليس عمر الذي قال يهجر، سيقولون هذه الأمور، لكن ردوا على ابن تيمية الذي قال أن عمر هو الذي تلفظ بهذا الكلام البشع أراه ضد النبي صلى الله عليه وآله وسلم. يقول فقال عمر ما له أهجر؟ فشك عمر، يعني أولا عمر هنا يتهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم بأنه يهجر. ثانيا عمر يشك في النبي صلى الله عليه وآله وسلم، يشك في مداركه العقلية إن كان في وعيه أم لا، إن كان يقول قولا حق أم يهدي ويهجر كما وصف هنا عمر وكما أكد ابن تيمية. يقول فشك عمر هل هذا القول من هجر الحمى، يعني أن النبي أصابته حمى فأصبح يهدي ويهجر، أو هو مما يقول على عادته فخاف عمر أن يكون من هجر الحمى. مرة ثانية يؤكد أو هذا مما خفي على عمر كما خفي عليه موت النبي صلى الله عليه وآله وسلم، بل أنكره. عمر دائما يستنكر على النبي وينكر ما يقول غريب. ثم قال بعضهم هاتوا كتابا، وقال بعضهم لا تأتوا بالكتاب. فرأى النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن الكتاب في هذا الوقت لم يبق فيه فائدة. يعني النبي واصل لدرجة من اليأس، هنا يصفون نبيا يائسا، يقول جيبوا لي بالله عليكم كتاب أكتب لكم وصية لن تضلوا بعدها أبدا. ثم يقولون له لا، ويعارضوه ويأتون ضده، وتعلو أصواتهم في حضرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ويختصمون فيما بينهم أمامه. فالنبي شعر باليأس، لن أكتب هذا الكتاب، خلص افعلوا ما شئتم وخذوا القرارات التي تريدونها ودعوني وشأني. نشعر كأن النبي يتملص من بلائهم، من مصائبهم، من ألسنتهم. لم يبق فيه فائدة لأنهم يشكون هل أملاه مع تغيره بالمرض أم مع سلامته من ذلك. يؤكد مرة أخرى أنهم يشكون في المدارك العقلية للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، يعني أن عمر هنا أصبح ندا للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، إن لم نقل أنه هو النبي. صار يقرر ما يكتبه النبي لأمته، وكأن هذه الأمة أمة عمر وليست أمة محمد صلى الله عليه وآله.
هذه ليست أمة محمد بل أمة عمر، لأن عمر هو الذي يقرر كل شيء، هو الذي يشرع. عندما يأتي قول للنبي يخالف قول عمر، نأخذ بقول عمر ونترك قول النبي كما زعموا هم، لأن قولهم أن الله سبحانه وتعالى أخذ بقول عمر ولم يأخذ بقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم يخول لي أن أقول هنا أن النبي هو عمر، ويقول أن النبي صلى الله عليه عمر أفقه من النبي صلى الله عليه وآله وسلم. غريب، أمر عجيب جدا في هذه الأمة. أستعجب من نتبع هنا، بمن نقتدي، بعمر أم بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم؟ هنا قولهم أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يهجر أو غلبه الوجع هو تشكيك كما ذكرنا في مداركه العقلية، وتصويره بأنه أصيب بالهذيان في آخر أيامه ولم يعد أهلا لتقديم الحكمة والموعظة الحسنة لأمته طبعا، حتى يعارض عمر ومن وافقه أن يكتب النبي صلى الله عليه وآله وسلم وصيته للمسلمين كي لا يحصل بينهم خلاف. عندنا مجموعة من الأسئلة. طيب، نعم، عندنا مجموعة من الأسئلة نطرحها. لماذا سمى ابن عباس هذه الحادثة بالرزية؟ طيب، من الذي اعترض على كتابة الوصية؟ لأنهم سيقولون ليس بعمر الذي اعترض، فأسألهم وأوجه لهم السؤال قبل أن نبدأ. من الذي اعترض على قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم أعطوني كتابا أكتب لكم وصية؟ لماذا اعترض عمر على كتابة الوصية؟ هل يحق لعمر أن يعترض على كتابتها؟ واضح. نعم. هل واضح. عمر الذي لعل الوقت دهمكم؟ لا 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 لا، على راحتكم، لكن أنا أوجه هذه الأسئلة، انقل هذه الأسئلة للمتصلين وأنتم تجيبون إن شاء الله، ويكون تفاعل إن شاء الله بين المتصلين. أول شيء أقدم الأخ عثمان وثم الأخ أبو عائشة النووي. نعم. نشوف رأي عثمان، هو سني، لأن احنا الآن حقيقة هنالك انتفاضة سنية ضد البخاري ومسلم، وبعد شوي يكون ويانا الأخ علي العراقي أيضا، انتفاضة سنية ضد البخاري ومسلم. بس خلي أخذ هذا الأخ من تركيا لأن حتى أخذ التليفون يبقى للأخ علي العراقي. تفضل أخونا من تركيا أول شيء. السلام عليكم. وعليكم السلام. عليكم السلام. شلونك أستاذ معاذ؟ حياك الله حياك الله. معاوية؟ معك معاوية. إيش نسيتني؟ والله رقم ثاني، هذا رقم ثاني تتصل. هذا رقم عندي 4 أرقام. الله يزيدك الله يزيدك. يلا تجاوب على السؤال. سئلة سؤال: هل يجوز الاجتهاد قبال النص؟ تفضل. أول شيء بحييك وبحيي الأخت أم الأسود. حياك الله. حياك الله، الله يحفظك. أولا سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم كان في وعكة صحية، يعني هذا اجتهاد من سيدنا النبي ليس بوحي. أستاذ عمار، خلينا نبدأ بأول سؤال. عفوا معاوية، خلينا نبدأ بأول سؤال. لماذا سمى ابن عباس هذه الحادثة بالرزية؟ والله يا أم الأسود، بالنسبة لابن عباس رضي الله عنهما، هو وين روى الحديث؟ بأي منطقة؟ بالكوفة. ايه، ثم بالكوفة عندما غلوا في علي فروى لهم رزية الخميس. يعني رزية هذه عفوا الرواية لا تصح عندكم؟ لا، يعني يقول لك ابن عباس ويا المغالين. نعم. بما أنه من المغالين، كيف أخذتم منه هذه الرواية وذكرت في صحاح كتبكم المعتبرة عذرا
ونقلوها وقالوا عنها أنها صحيحة. يا أم الأسود، أستاذ واحد ما فهمني. ابن عباس رضي الله عنه رواه في الكوفة عندما غلوا في علي وقالوا هو الوصي، قال لهم كذبتم، الرسول لم يكتب شيء، فروى لهم رزية الخميس. يعني أنت الآن نحن نتحدث في موضوعنا هذا دفاعا عن النبي، وقول عمر للنبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه يهجر، ومعارضته لكتابة وصيته، والإساءة للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، ووصول النبي إلى وضع يرثى له في آخر أيامه أنه أصبح، خليني أقولها أعبر عنها بلهجتنا التونسية، لعل هنالك تونسيين يسمعونني، بقى رهينة في تركينا. معناها بقي رهينة في زاوية، لا يستطيع أن يفعل أي شيء، لدرجة أنه لا يستطيع كتابة وصيته. وأنت تقول لي أن هذه الرواية ذكرت في الكوفة لأن هنالك من يغالي في حب علي بن أبي طالب. أنا لا أتحدث في هذا الطريق الذي تريد أن تأخذنا إليه أستاذ عمار. أنا أريد أن أبين أن هذه الكتب تسيء للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، وأن هؤلاء المحدثين ظلموا النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأساءوا له بهذه الروايات التي ذكروها. ونريد أن نفكك هذه العبارات التي ذكرت في هذا الحديث، عفوا، المسيئة للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، ونجتمع كأمة مسلمة على قول واحد لنصرة نبينا صلى الله عليه وآله وسلم. أنت الآن نعم، تفضل حجوات. ممكن أرد؟ لا لحظة يا أخ عمار، تريد يا أخ شو اسمك معاوية؟ نص دقيقة يلا رد. أولا أنت ما بيجوز تقولي سيدنا النبي حشروه في مكان، سيدنا النبي الله معه والوحي معه. لا أنا لم أقل هذا أستاذي الكريم، أنا لم أقل هذا، رجاء لا تقولني ما لم أقل. أنا قلت صوروه. لا عذرا، من أنت تعيب علي هذا القول؟ أنا قلت هم كتبكم، علماؤكم، رواتكم ومحدثوكم رووا هذا الحديث عندكم في كتبكم، ووصفوا وصوروا النبي بهذه الصورة. سيدنا عمر رضي الله عنه أراد أن يخفف عن سيدنا النبي، يخفف عنه ويقول عنه يهجر. شوفوا تركوا النبي يدافعون عن عمر، بس عن عمر. معاوية لحظة أستاذ معاوية، لحظة خلت كلمك هو يقول غلب الوجع. تفضل خدنا. نعم أستاذ عمار، سؤال بسيط لك، وكن صادقا مع نفسك قبل أن تكون صادقا معنا. لو كنت في يوم من الأيام مريض، أبعد عنكم وعنا شر المرض، وكنت لا تستطيع أن تقوم من مكانك ولا تقوى على فعل أي شيء، وتطلب من ابنك أو ابنتك أو زوجتك الكريمة شيء وهي ترفض وتأبى أن تعطيك إياه، وأنت عاجز عن فعل ذلك، ما الإحساس الذي ستشعر به؟ ألن تشعر بالقهر؟ ألن تشعر بالضعف؟ يا أختي أم الأسود، أنا راح أحكي معك بالعامية. سيدنا عمر أراد أن يخفف عن سيدنا النبي. أنا لا أتحدث عنها، أنا سألتك سؤال رجاء أستاذ عمار، أتمنى يوم واحد أتمنى أن توصلوا صورة جيدة للناس، وأن تناقشوا بعلمية وتجيبوا على سؤال، ونحن إذا سألتمونا نرد عليكم بجواب. أتمنى أنك تجاوبني، هذا حوار، نحن كبار ما شاء الله، نحن كبار ولسنا أطفال صغار. يعني أنا أستطيع أن أوجه لك سؤال، أجبني بكل بساطة. ألن تشعر بالقهر إذا كنت في هذه الحال التي وصفتها لك؟ الجواب الرسول صدقا. يا أستاذ معاوية أجبني رجاء أجبني. هي سؤال بابا ايش فيك انت؟ سؤالها تقول لو ان زوجتك الكريمة، زوجتك الكريمة
وانت مريض يعني، وتقول اعطيني كوب ماء ولا هاي، وهي لا تستجيب لك، شو شعورك؟ والله يا استاذ وعد، اول شيء زوجتي الاولى ولا الثانيه؟ عندي واحده احتياط بالنسبه لي، القياس خاطئ. والله تنبين ثانياً- مكفخه بالاولى ومكفخه بالثانيه، ليه ما تريد تجاوب؟ تجاوب على السؤال، تفضل. طيب راح اجاوبك. اهل مكه اعلم بما في مكه. يا اخ معاويه انا اجاوبها. بس لحظه ابو اديب، ابو عائشه قبلك، لحظه دور ابو عائشه بس. خلينا نشوف معاويه شو يسوي هذا قلاص المي. تفضل يا اخي معاويه على سجيته يتكلم يا حاج وعد. معاويه على سجيته. هو وين السجي؟ اتركه. هو شيخ معاويه دارس. تفضل. انا راح اجاوبك. سيدنا رسول الله كان يوعك وعكا شديدا، فسيدنا عمر اراد ان يخفف عنه فقال حسبنا كتاب بابا الله. زوجتك اذا هي سالتك، زوجتك الكريمه الاولى الثانيه، الله يرزقك باربعه ويتعارك بيناتنا ونخلص منك. الان زوجتك الكريمه اذا طلبت منها كوب ماء ورفضت، هي الاخت ام الاسود تسالك، شنو شعورك؟ القياس خاطئ، القياس خاطئ. انت تحكي عن دين وعن نبي، قياس خاطئ. انا لا سألتك أستاذ، أنت ما جاوبتني بعلمية. أنا وجهت سؤالي أولا، قلت لك لماذا سمى ابن عباس هذه الحادثة بالرزية؟ لم تجبني، فأردت أن أسألك بإنسانية. يا أختي أم الأسود، أنا أجاوبك. سيدنا عمر أراد أن يخفف عن سيدنا النبي، علي موجود، لماذا لم يتكلم؟ دفاعا عن عمر. مثل العادة النطيطة من عمر النط لعلي. أستاذي الكريم، هل ذكر اسم الإمام علي هنا؟ أعطني دليلا الآن، أعطني دليلا أن الإمام علي سلام الله عليه كان موجود في هذه الرواية. يلا.